اليوم سوف نقوم بشرح موقع ميزومي لتبادل الإعجابات ولايكات الفيسبوك في حلته الجديدة. أولا نشرح واجهة الموقع. إذا دخلت إلى الموقع سوف تجد هذه الواجهة، يمكنك التسجيل عن طريق الفيسبوك أو عن طريق فتح حساب جديد في الموقع. فإذا أردت فتح حساب جديد في الموقع تدخل هنا اليوزر نيم، يعني اسم لم يسبق له أن أدخله شخص آخر في الموقع. تختار اليوزر نيم التي تريده، يعني يصير الإيميل، تكتب هنا إيميلك. هنا تعيد كتابة الإيميل، باسورد، تعيد هنا كتابة الباسورد. هنا تختار الجنس ذكر أو أنثى، ذكر. هنا البلد، وبعد ذلك تضغط على سينك أب. بعد الضغط على سينك أب سوف تذهب إلى البريد الإلكتروني وتفعل الحساب، ثم سوف تظهر لك صفحة شبيهة بهذه الصفحة. هنا سوف نقوم بشرح هذه الصفحة. هنا النقاط في الأعلى، النقاط التي اكتسبتها من عمل إعجاب ومشاركة لمنشورات الآخرين في الموقع. وهنا بالانس، أي الأموال التي قمت بإيداعها في الموقع. هنا المستوى التي أنت فيه، يعني لترقية المستوى يجب عليك أن تدفع بعض الفلوس، المال، بعض الدولارات. وهنا عدد التبادلات التي قمت بها اليوم. فأنا اليوم قمت بمشاهدة 15 فيديو من اليوتيوب وتحصلت على 206 نقاط. هنا الصفحة، هذا هنا حسابك، البلد الذي أنت منه، وهنا الممبرشيب، يعني حالة حسابك. أنا حالة حسابي مجانية، لم أقم بالترقية. هنا فإذا كنت من بين أكثر 9 أناس تفاعلا في الموقع، أي أنك قمت بمشاهدة العديد من الفيديوهات والضغط على لايكات العديد من منشورات الآخرين داخل موقع ميزومي، فسوف تحصل على الجائزة إذا أتيت ضمن مراتب 9 الأوائل. فالأول يأخذ 10,000 نقطة، والثاني 7,500، وهكذا إلى التاسع حيث يأخذ 100 نقطة. هنا البارحة هؤلاء الأشخاص قد تحصلوا على الجوائز، مكافأة خاصة بهم، وهذه المكافأة. هنا أكثر 20 شخص تفاعلا اليوم. هذا الشخص استيفانو 2007 هو أكثر تفاعلا، قد حصل على 1475 نقطة. ننتقل الآن إلى شيء آخر. إذا أردت جمع النقاط تختار شيء من هنا، فهذه النقر على اختصار الروابط لموقع أدفلاي. هنا أسك يعني موقع أسك، لم أجرب هذه صراحة. هنا الفيسبوك، منشورات الفيسبوك، إعجاب منشورات الفيسبوك، إعجاب الصور. هنا عمل مشاركة، هنا لايكات الصفحات، وهذه عمل مشاركة على جوجل بلس. هنا لايك لصور انستغرام، وهنا عمل كومنت أي تعليق. هنا في الساوند كلاود عمل إعجاب، أظن في الساوند كلاود لم أجربها. هنا البحث في المواقع، هنا تويتر، مشاركة وإعادة تغريد، عمل إعجاب وما إلى ذلك. هنا اليوتيوب، مشاركة، عمل لايك للفيديو، اشتراك في القناة. يعني تختار منها ما تريد. مثلا أنا سوف أقوم بجمع النقاط عن طريق مشاهدة الفيديوهات. أضغط هنا على هذه المشاهدة، هنا تضغط على مشاهدة فيديو. بعد ذلك تشاهد الفيديو لمدة 15 ثانية على الأقل. يعني
بعد انتهاء 15 ثانية سوف تضغط على رابط سوف يظهر هنا وتحتسب لك النقاط. إذا ما أردت إضافة صفحة خاصة بك تضغط على Add Page، تختار ماذا تريد. مثلا أنا أشتغل كثيرا على اليوتيوب، إعجاب مقاطع، هنا تضع الرابط، تذهب إلى اليوتيوب تختار رابط الفيديو الذي لديك. أنا سوف أختار أي رابط، مثلا هذا الرابط. بعد ذلك تعود إلى هنا، تضع ذلك الرابط، اختار أي اسم، لايك. عدد النقاط اللي سوف تعطيها لكل شخص يضغط على لايك للفيديو الخاص بك. في المتوسط أضع أنا 7 جيدة. إذا ما كنت تريد يعني أن لايكات سريعة وأن تحصل على لايكات بسرعة ضع مثلا 10. كلما وضعت نقاط أعلى كلما حصلت على إجابة بسرعة، وإذا وضعت نقاط منخفضة سوف تحصل عليها بعد مرور مدة طويلة. هنا يمكنك أن تحدد كم عدد اللايكات التي تريد عليها الحصول عليها، مثلا ليميت عدد اللايكات دايلي، عدد اللايكات التي تريد الحصول عليها في اليوم. مثلا في اليوم أريد الحصول على 10 لايكات، وفي التوتال مثلا 100 لايك، يعني 10 يعني لمدة 10 أيام، كل يوم 10 لايكات، يعني سوف هذه 100 لايك سوف تأتيني في 10 أيام. يعني صافي تضغط على Add Page وسوف يتم إضافة رابط الفيديو الخاص بك، وسوف تبدأ بالحصول على إجابات. هنا في My Page تشاهد الصفحات التي قمت بإضافتها. أنا قمت بإضافة صفحتين، وهي جمع مشتركين لقناة يوتيوب وجمع لايكات لأحد الفيديوهات لدي. هنا ريورد أي جوائز. أنا لم أحصل على أي جائزة في هذا الموقع. يمكنك أن تحصل على هذه الجائزة إذا قمت بتبادل، إذا قمت بجمع 250 نقطة، وإذا جمعت 500 نقطة سوف تحصل على جائزة هي 200 نقطة وما إلى ذلك. هنا ترانسفير كوين أي إذا أردت إرسال النقاط، هذه النقاط التي لديك إلى شخص آخر، يعني يجب أن تفعل العضوية. هنا أن تعمل أبجريد لكي تستطيع إرسال النقاط التي لديك إلى شخص آخر. هنا في الأفيليت الإحالة، يعني تربح 300 نقطة على كل شخص تسجل في الموقع عن طريقك. هذا هو كل ما في الموقع. أظن بأنه لا يوجد شيء آخر في هذا الموقع. نشرح بعض الإعدادات هنا. إذا أردت اللغة العربية سوف يتعامل معك الموقع على اللغة العربية. كذلك إذا أردت تغيير خلفية الموقع إلى اللون الأسود وتختار مود الليل، الأسود غامق، الأبيض أحسن. هنا السيتنج أي إعدادات الحساب، تغيير البريد الإلكتروني وكلمة السر، الإعدادات. وهذا كان هو شرح لموقع نزومي. إذا كنت أول مرة ترى هذا الفيديو أو لم تسمع بالموقع وأردت تجربته سوف تجد رابط تسجيل